السلام عليكم. من بعد ما خدمنا التمرين الاول في امتحان 2015 2016 المتعلق بالكوفيسيون تيرمو الاستيك فيه 3 كيسيون خدمناهم في الفيديو السابق. نحط لكم اللين في الديسكريبسيون. دابا ان شاء الله نخدموا بروبليم باش هكا نكملوا الامتحان كامل. دونك هاد البروبليم تيدوي على غاز ريال في 5 ديال الاسئله. دونك اون مول دو غاز ريال مونو اتوميك ديكواسيون ديتا. عطانا ليكواسيون ديتا اللي هي بي plus AV au carré fois V égale RT. Et d'énergie interne égale U égale 3 RT sur 2 moins A sur V. Décrit le cycle ABCA. Donc, هذا الشكل اللي عندنا ديال السيكل ABCA. وعطانا transformation réversible. Alors, من A à B, transformation isotherme, T constant. BC, transformation isobare, P constant. CA, transformation isochore, V constant. Attendons les données TA ou VA ou VP. Attendons A, الوحدة ديالها هي M à la puissance 6 fois Pascal sur mol au carré. Alors, أول question كيقول لنا calculer PA, PB, PC ou TC. دونك هنا كتبنا بروبليم لي دوني تاع بروبليم كامل. اذا اول حاجه هي نحسبوا بي ا لا بريسيون بي ا. شنو العلاقه باش نحسبوا لا بريسيون؟ اكيد ماش نستعملوا العلاقه بي في ايغال ان ار تي، هذه خاصه غاز بارفي، ولكن حنا التمرين كيدوي على غاز ريال وعطاونا ليكواسيون ديالها هي باش نخدموا تقريبا هاد بي و اي حاجه نجبدو يا اما بي ولا تي ولا في نقدروا نجبدوها من ليكواسيون ديتا اللي عاطينا في التمرين. دونك شنو عندنا في ليكواسيون ديتا؟ بي بلس ا سور في او كاري فوا في ايكال ار تي. حنا بغينا بي، دونك هادشي كلشي من جهه الاخرى يبقى لنا غير بي. بي كتساوي ار تي سور في موان ا سور في او كاري. حنا بغينا بي ا، دونك حنا بي ا تي ا في ا في ا. دونك هادي الغولاسيون خاصنا دابا نديرو غير التعويض ونردو البال مع الوحدات. اذا عندنا ار ايكال 8.31 في الجول في المول موان 1 في كيلفن موان 1 فوا تي ا ايكال 301 كيلفن. دونك الوحده مزيانه سيغ في ا. في ا عندنا 5 لتر، ولكن ماغاديش نخليوه اللتر، خاصنا نرجعوها متر كوب باش نختزلو مع الوحده ديال ا اللي هي ام لا بويسونس 6. دونك من لتر لمتر كوب شنو كيساوي لينا؟ عندك هنا 1 متر كوب كيساوي 10 على بويسونس 3 لتر. دونك 1 لتر شنو كيساوي؟ كيساوي 10 على بويسونس موان 3 متر كوب. دونك نضربو هنا فوا 10 على بويسونس موان 3 موان ا ايكال 0.135 في ام على بويسونس 6 فوا باسكال سور مول او كاري. دونك وحده مزيانه سور في ا او كاري. دونك كذلك كنا غادي نحولو من لتر متر كوب فوا 10 على بويسونس موان 3 تو او كاري. اذا الا درتو التعويض درتو الكالكول ديالكم بي ا تعطيكم غادي تعطيكم هي 4.95 فوا 10 على بويسونس 5. الوحده ديال لا بريسيون هي باسكال، هي ديال ا اللي غتبقى لينا غنختزلو كلشي غتبقى لنا غير باسكال. دونك هي الوحده ديال بي ا. ثانيا شنو عطاونا نحسبو من بعد بي ا؟ عطاونا نحسبو بي بي. دونك بي بي كذلك غنستعملو نفس العلاقه. دونك بي بي ايكال هي ار فوا تي فوا بي سور في ديال بي موان ا سور في او كاري بي. الوغ عندك ار مزيانه 8.31 طومبيراتور بي. الوغ عندنا حنا من ا ل بي ترانسفورماسيون ايزوتير، وفي لي دوني عطاونا تي ا. دونك ا الوغ تي ا ايكال تي بي. دونك غنقدرو نستعملو هاد 301 سيغ في بي عطينا هي 0.5 ونحولها لمتر كوب فوا 10 على بويسونس موان 3 موان ا سيغ 0.5 فوا 10 او كاري. دونك غديرو الكالكول ديالكم غتعطيكم هي 4.5 فوا 10 على بويسونس 5 باسكال.
المهم ندير لكم كالكول ديريكت ديجا حسبتهم غير باش الفيديو ميكونش طويل بزاف. دونك دابا نحسبو بي سي، حسبنا بي ا، حسبنا بي بي، دابا نحسبو بي سي. ولكن عندك من بي سي ترانسفورماسيون ايزوبار، دونك بي كونستون، دونك بي بي ايكالا بي سي. مزيان. الوغ بي سي ايكال هي بي بي ايكال 4.5 فوا 10 على بويسونس 5 باسكال. دونك دابا نحسبو تي سي، عطاونا تي ا، ومن ا ل بي ترانسفورماسيون ايزوتيرم، دونك عندنا تي ا وعندنا تي بي، ولكن تي سي معندناش. الوغ اذا تاعنا نجبدو تي من ليكواسيون ديال اللي عطانا في بروبليم. الوغ تبقى تي بوحدها، اي غتمشي جا خاطر هي بي بلس ا سور في او كاري فوا في سور ار. دونك كذلك هنا عندك هنا كلشي، عندك هنا بي سي تي سي او في سي او في سي. الوغ عندنا هنا بي سي كتساوي هي 4.5 فوا 10 على بويسونس 5 اللي لقينا قبيله باسكال بلس ا ايكال 0 عندنا غير ا سيغ في سي او كاري. دونك في سي ما عندناش، ولكن عندنا في ا و في بي، ومن سي ل ا عندنا ترانسفورماسيون ايزوكور، دونك عندنا في كونستون. دونك في سي ايكالا في ا هي 5 فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحولو من لتر لمتر كوب او كاري فوا في سي هي عند في سي ايكالا في ا سيغ ار. تمبيراتور هادي الفالور ديالها تخرج لكم هي 688.72 كيلفن. دونك هادي هي لا فالور تاع تمبيراتور سي. اذا دوزيام كيسيون ندوزو ليه. عندنا قالو كالكولي لي طرافو، طرافاي من ا بي و طرافاي ديال بي سي و طرافاي ديال سي ا. دونك نبداو بالطرافاي ديال ا بي. اول حاجه ا بي عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. دونك واش كيقولنا في الكور؟ عندك ترانسفورماسيون ريفيرسيبل عندنا في التمرين، وعندنا من ا بي ايزوتيرم، دونك بي اكستيريور ايكالا بي غاز. دونك هذه هي العلاقه. عندنا بي اكستيريور ايكالا هي بي ديال الغاز، و بي نجبدوها من ليكواسيون ديالها. دونك شنو غتعطينا؟ عندك هنا طرافاي من ا ل بي ايكال موا بي اللي خرجت لنا قبيله جبدناها من هنا، غتعطينا هي ار تي سيغ في moins A sur V au carré tout fois dV. Donc, ندخلو الموا il y a moins RT sur V plus A sur V au carré fois dV. Alors ندخلو هنا l'intégrale تبقى لنا الترافاي ديال AB égal l'intégrale ديال moins RT sur V ونفرقو l'intégrale fois dV plus A sur V au carré fois dV. عندك هنا VA وهنا VB من A ل B، وهنا كذلك VA و VB. الوغ عندك هادي كونستون وهادو كونستون غادي يخرجو، حيت من A ل B قلنا ايزوتيرم، عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، دونك تي كونستون. دونك موان ار تي 1 sur V fois dV plus A من VA VB لكن 1 sur V au carré fois dV. دونك دابا نديرو الانتيغرال. عندك هنا x بريم sur x إيكال هي الالين ديال x. دونك عندك هنا موان ار تي فوا الين ديال في. الوغ الديريفي ديال اكس هو واحد، دونك هنا الديريفي ديال في ايكالا واحد. دونك عندنا من في ا في بي بلس ا موان 1 سيغ في. الوغ عندك هنا الديريفي ديال هادشي ايكال موان 1 سيغ اكس او كاري، دونك هاد هو الانتيغرال ديالو. الوغ غتعطينا موان 1 سيغ في من في ا في ديال بي. اذا غتعطينا هنا موان ار تي. نكملو الكالكول ديالنا.
تعطينا هنا الالين ديال في بي ناقص الالين ديال في ا اللي هي في بي سيغ في ديال ا بليس ا موان ان سيغ في بي موان مع الموان تعطيني بليس ان سيغ في ا. دونك غديرو الكالكول ديالكم متنساوش تحولو الفوليوم لمتر كيب غادي تلقاو طرافاي من ا ل بي ايكال هاد الفالور اكيد باش بالجول. ندوزو دابا نحسبو الطرافاي ديال بي سي. عندك هنا من بي سي ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك شنو غنستعملو طرافاي من بي سي. الوغ عندك هنا طرافاي من بي سي ايكال موان بي اكستيريور فوا دي في. الوغ عندك هنا بي كونستون. الوغ ندخلو لانتيغرال تخرج موان بي تبقى عندنا غير دي في من في ا من في بي في سي ايكال موان بي. الوغ الانتيغرال شنو يعطينا في سي موان في ديال بي. هذا الطرافاي من بي سي. ندخلو الموان طرافاي من بي سي ندخلو الموان. الوغ تبقى هنا بي ايكال في ديال بي موان في سي. الوغ عندك في ديال بي عندنا في لي دوني ولكن في ديال سي ما عندناش ولكن سي انا ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك في سي ايكال في ا. الوغ هادشي غادي يعطينا طرافاي من بي سي غادي يعطينا هاد الفالور بالجول. طرافاي ديال من سي ا. دونك سي ا عندنا ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك ترانسفورماسيون ايزوكور من سي ا دونك في كونستون. دونك دي في ديريفي ديال شي كونستون ايكال زيرو. الوغ موان بي فوا دي في هادشي ايكال زيرو. دونك طرافاي من سي ا ايكال زيرو. دونك هاد الكارا ساهلة. نمشيو للسؤال الثالث. السؤال الثالث كيقول لنا كالكولي لي فارياسيون دو لينيرجي انترن من ا بي ومن بي سي ومن سي ا. هنا علاقات غادي نستعمل. في الاول كنا كنستعمل ليكواسيون ديتا. دابا عطاونا لينيرجي انترن كيساوي اي هي اللي غنخدمو بها السؤال كامل 3 ار تي سيغ 2 موان ا سيغ في. دونك هادي هي لينيرجي انترن. دونك اول فارياسيون غنحسبو هي ديتا اي من ا ل بي من ا ل بي ايكال هي اي بي موان اي ا. دونك اول حاجه غنجبدو اي بي وغنجبدو اي ا وغنديرو عمليه ناقص. دونك عندك هنا اي بي ايكال 3 ار تي بي سيغ 2 موان ا سيغ في. من ا بي عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. دونك تي ا ايكال تي بي هي غادي نستعملها في الكالكول هنا. وعندنا عاوتاني اي ا ايكال 3 ار تي ا سيغ 2 موان ا سيغ في ا. وهنا عندك في بي. دونك دلتا اي من ا ل بي ايكال هادشي ناقص هادشي. الوغ 3 ار تي بي غنعوضها ب تي ا سيغ 2 موان ا سيغ في بي موان 3 ار تي ا سيغ 2 بليس غنضربو كلشي في موان بليس ا سيغ في ا. دونك هادشي غيتختزل تبقى عندنا موان ا سيغ في بي بليس ا في ا. دونك غتساوي لينا هي ا غنعملو ب ا موان ان سيغ في بي بليس ان سيغ في ا. دونك شنو غتعطينا هي ا نقادو هادشي كاين لداخل ان سيغ في ا موان ان سيغ في بي. الوغ هادي الكالكول ديالها ساهل. عندك غير هادي مع الفوليوم عاوتاني متر كيوب نحولوه من لتر لمتر كيوب. دونك شنو غتعطينا هي موان 243 جول. هادي الفارياسيون دينيرجي انترن من ا ل بي. نمشيو نحسبو لو فارياسيون دينيرجي من بي سي. دونك ديريكتومون عندكم هنا اي سي موان اي بي.
الوغ عندنا لي فالور كاملين، عندنا تي بي، عندنا تي سي، تي بي ايكالاي تي ا. دونك كلشي غادي ديروها الكالكول ديريكت، غادي يعطيكم هاد الفالور فوا فاصلة جول. وعندكم عاوتاني لا فارياسيون دينيرجي انترن من سي ا تعطيكم هاد الفالور. ولكن باش تعرفوا هادشي واش صحيح ولا ماشي صحيح، خاصكم تجمعوا هاد لينيرجي انترن بثلاثة، هاد لي فارياسيون بثلاثة خاصهم يعطيكم زيرو. لحقاش حيت حنا خدامين في سيكل، في كا ديال سيكل، دونك خاص كلشي تجمعوه ويعطيكم زيرو. دونك الا جمعتو هاد لي فالور غتعطيكم زيرو، غادي يعطيكم زيرو، دونك غتكون لي فالور صحاح. كاتريام كيسيون كيقول لنا اون ديدوير، ماشي نكالكيليو، غير نستنتجو لي كونتيتي دو شالور ا بي و بي سي و سي ا. دونك باش كيفاش غنستنتجو هادشي كونتيتي دو شالور باش نستنتجو ببروميير برانسيب. عندنا بروميير برانسيب اش كيقول لنا؟ برانسيب la variation d'énergie interne égale la quantité de chaleur plus le travail. Donc on a la quantité de chaleur je nous delta U moins le travail. Donc on a من A B. Donc on a déjà حاسبين هادو. Donc on a من A B وكذلك عندنا من B C وكذلك في الكا ديال C A و C A. دونك هادشي كامل حاسبينو. دونك نتوما غتجيو ديريكتومون غتستنتجو quantité de chaleur. خامس سؤال كيقول لنا vérifier le premier principe pour le cycle. دونك هذا هو البروميير برانسيب ديال السيكل. دونك دلتا اي سيكل شنو كتساوي هاد لي فالور كاملين، دلتا اي ديال بي سي زائد دلتا اي ديال سي ا زائد دلتا اي ديال ا بي. خاص تعطيكم كي سيكل جمعهم بثلاثة بلس ترافاي ديال السيكل. دونك الا عطاكم هادشي زائد هادشي عطاكم فارياسيون دينيرجي انترن تساوي، دونك راه عرفوا بلي عندكم لي فالور كاملين صحاح وراكم خرجتو بروبليم كامل صحيح. دونك اول حاجه ما خصكمش تغلطوا حتى شي حاجه في الكالكول كامل، دونك خاصكم تردوا غير البال مع الوحدات وتخدموا بليكواسيون ديتا. وعطينا لينيرجي انترن حتى باش نخدموا نردوا البال مع لي ترانسفورماسيون كاملين وما يكون غير خير. اذا هذا هو ثاني امتحان درنا ليه التصحيح. درنا العديد من التمارين درنا لهم التصحيح. الامتحان الاول درنا ليه التصحيح وكان فيه بروبليم، واحد التمرين ايضا حتى هذا كان فيه تمرين وبروبليم. دونك ان شاء الله خلي معكم شي سبسكرايب وشي لايك وبارطاجيو مع صحابكم باش هكا نزيدو امتحانات اخرين ونزيدو لي موديل اخرين نديرو تصحيح شامل بحال اناليز الجبر اتوميستيك تيرموشيمي. دونك كوراج للجميع.